صبري على البيت. ها اجيت لو هم مثل كل مرة جايين يد ورا ويد قدام. هي بس هال5. طالع من الصبح لليل بس ب5000. يعني شو اسوي، مو زين اشتغلت ثاني؟ والله لو يدري بيك اخوك يلعب بيك طوبة. روح اقول لاخوي. بسيط، انا اعلمك. الله يساعدك، شلونك؟ هذا اخوك جاني ويشمر الفلوس بوجهي ويعيط علي. علاوي يشمر الفلوس بوجهك؟ ايوه، عيط علي هم. شو قوم صيح لي؟ ويقول لي انا طالع من الصبح ب5000. قوم صيح لي، قوم صيح لي بسرعة. يلا. انا حسب ايش قد. انت شلون تصيح على مرتي تشمر الفلوس بوجهها؟ يعني هي ضاجت من يمي، انا من الصبح لحد الان طلعت ب5000. مشتغل ب 5000 من الصبح لحد هسه؟ زين ب 5000 ومشي اطلع سوي 25، يلا تجي للبيت. يلا قوم اطلع برا. خاف الله، هو الرزق على الله. عادي. ونعم بالله، يلا اطلع برا، يلا يلا. خلي البيت لك انت ومرتك. لا تجي، يلا اطلع برا.